ومولانا محمد وعلى آله صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والعلم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كافي الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الامام صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبيين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين يا جد الحسن والحسين يا جد الحسن والحسين يا جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله وصحبه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا اللهم يا علي يا عظيم يا عليم يا حليم يا عليم يا عليم أنت ربي وعلمك حسبي فنعم الحسب حسبي تنصرات من ترشا وأنت العزيز الأمنا سألك الاسم في الحركات والسكنات والكلمات والإرادات والخطرات من الشكوك والظنون والأوهام ساترة القلوب أم مطالعة القلوب فقد ابتلي المؤمنين وزلزلوا زلزالا شديدا وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسول الله غرورا فثبتنا وانصرنا وسخرنا هذا البارك ما سخرت البحر لموسى عليه السلام وسخرت الريح والشياطين والجن لسليمان عليه السلام وسخر لنا كل بار كبرد والسماء والملك والملك وتبارك والآخرة وسخر لنا كل شيء من بعد ملك كل شيء كافها يا عين صاد كافها يا عين صاد كافها يا عين صاد انصرنا فإن خير الناصر وافتح لنا فإن خير القادرين واغفر لنا فإن خير الغافرين وارحمنا فإن خير الراحمين وارزقنا فإن خير الرازقين وآتنا من الجنة من القوم الظالمين وهب لنا ريحا طيبة كما هي في علمك ونشر من خزائن رحمتك وآمنا بيوم القيامة مع السلامة والعافية في ديننا ودنيانا وكلنا صاحبا في سفرنا وخليفة في أهلنا وضمس على وجوه أعدائنا وامسخهم على مقالة فلا يستطيعون المضي والمجيء إلينا ولو نشاء ولطمسنا على جنوب فاستبقوا الصراط وهم يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مقارنة مصطمدهم ولا يرجعون ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول الأكثر فهم لا يؤمنون جعلنا في أعناقهم أغلالا فإلى الأذقان فهم وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فاغشيناهم فهم لا يبصرون شهد الوجوه شهد الوجوه شهد الوجوه شهد الوجوه شهد الوجوه وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما طاسين طاسين ميم حاميم عين سين كاف مرج البحرين يلتقيان بينما برزخ لا يبغيان حاميم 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 هم الأمر وجاء النصر فعلنا لا ينصر حاميم تنزل الكتاب من الله العزيز العليم وغافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو العلي المسير بسم الله بابنا تبارك حيدان ياسين سقفنا كافها يا عين صاد كفايتنا حاميم عين سين كاف حمايتنا فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم ستر العرش مصبور علينا غيرنا ناظرة لا بحول لا يقدر لها والله من ورائهم محيط بدو القرآن مجيد في لوح محفوظ فالله خير حافظا ورحم الراحمين فالله خير حافظا ورحم الراحمين فالله خير حافظا ورحم الراحمين إن وليي الله الذي نزل الكتاب ويتولى الصالحين إن وليي الله الذي نزل الكتاب ويتولى الصالحين حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيئا في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيئا في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء واسم العليم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم وصلى الله على حبيب سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين آمين. نادي علي يمزر عجائب تجدونك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعزتك يا الله يا الله يا الله وبنبوتك يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. نادي علي يمزر عجائب تجدونك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعزتك يا الله يا الله يا الله وبنبوتك يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. نادي علي يمزر عجائب تجدونك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعزتك يا الله يا الله يا الله وبنبوتك يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. نادي علي مزر الله جايب تجرنك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعزتك يا الله يا الله يا الله وبنبوتك يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. نادي علي مزر عجائب تجرنك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعزتك يا الله يا الله يا الله وبنبوتك يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. امدادكم امدادكم نصر جگم آزاد کن در دل و دل شاد کن یا گوش از مدستگیر. امدادكم نصر جگم آزاد کن در دل و دل شاد کن یا گوش از مدستگیر. امدادكم نصر جگم آزاد کن در دل و دل شاد کن یا گوش از مدستگیر. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والعلم اسمه مكتوب مرفوع مشروع منقوش في الله والكرم سيد العرب العجم جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت الحرم شمس الدعاء بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كافل الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الامم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركب والمعراج سفر وسيدرة المنتهى مقام وقاب قوسين مطلوب والمطلوب مقصود والمقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبيين انيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين سراج الصادقين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين امام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب عقاب وكسر محبوب رب المشرقين ورب المغربين يا جد الحسن والحسين يا جد الحسن والحسين مولانا ومولا الثقلين بالقاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله بنور جمالي بلغ الهدى بكمالي كشف الدجى بجمالي حسن جميع خصالي صلوا عليه وآله وصحبه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا.